ديما الجديد مع دواجن سلا كيف ما عودناكم. ان شاء الله اليوم كاين pack ديال الحضانة ديال البيض بثمن جد مناسب. اجي نشوفوا السلعة كي دايرة ان شاء الله ومن بعد نعرفوا على الثمن. ال australorp، اللهم بارك. هانا اخويا، الله يبارك، مليح اخويا. البيضة شحال دايره؟ 13 درهم. حتى الاخر نعرفوا الثمن ديالها شحال غتولي. هانا البراهما، اللهم بارك. شوف لي اللوينات والاشكال والانواع. كثير ديال الكايوتي. شوف لي النتيوات ديال ال colombé، ها ال citron. هانا اخويا، الله يبارك. شوف الولاعه كي دايرة، اللهم بارك. اخوان، ما تنساوش تصليو على الرسول عليه الصلاة والسلام. البيضة شحال دايرة ديال البراهما؟ 15 درهم. غنشوفوا الثمن في الاخر شحال غتولي دايرة ان شاء الله. اجيو معايا نشوفوا السيمانيت. هانا الجمال، الله يبارك، تبارك الرحمن، اللهم بارك وزيد في ذلك. بلا ما نسولو على الثمن ديال البيضة السيماني شحال واصله، حتى الاخر ونعرفو. انا اخويا، صليو على الرسول عليه الصلاة والسلام. الاخوان، انا اخويا، زيدك اللهم بارك. australorp splash، تبارك الرحمن. الثمن ما ندويوش فيه حتى الاخر، حتى الاخر. انا اخويا، نمشيو دابا للاحجام الصغيرة ودجاج الزينه. مرحبا. هانا اخويا، قطينه كما كنسميها انا، poule de soie، négro soie ولا الدجاج الحريري، اللهم بارك، تبارك الرحمن، محبوب الجماهير سيل برايس، الجمال، اللهم بارك، في ال finition، تبارك الرحمن، اللهم بارك يا رب. واخيرا وليس اخيرا ناكازاكي، تبارك الله، معاهم واحد النتيوه ديال الباربي. المهم البيض ديال الباربي راه معروف، والناكازاكي تا هو راه معروف، البيضة ديالها différent شوية عليهم. هانا اخويا، اللهم بارك، تبارك الرحمن. والجميل جدا كنت غنساه سوسيكس، اللهم بارك. شوف لي ال gabarit، شوف العمر قداش وشوف ال gabarit، اللهم بارك. المهم سوسيكس راه الكمية فيه محدودة جدا، يعني غتكون الكمية قليله مقارنة مع البيض الاخر. دابا نهضروا في الثمن، نوريكم العدد اللي غيكون ديال الحضانة شحال فيها على حساب شحال بغيتي، 12 ولا 13 والثمن ديالها. يلا نمشيو. هانا خويا كما وعدتكم، جوج بيضات ديال l'australorp اسود، جوج بيضات ديال l'australorp splash، وجوج ديال السيماني، وجوج ديال البراهما، وجوج ديال السيلبرايت، وجوج ديال الناكازاكي، ووحده سوسيكس، وحده négro soie. هادشي كامل بشحال تيبقى؟ 180 درهم. 14 بيضة ب 180 درهم. بشحال جاتك هاد السيماني هادي؟ 12 درهم ونص. بيضة ديال السيماني غتاخدها ب 12 درهم ونص. هانا الاخوان، مرحبا. وكيف ما عودناكم بالنسبة لل localisation فهي بوقنة السلا، وال numéro التليفون غنخليه لكم في l'écran. عجبك الفيديو ما تنساش بارطاجي وشي like معاك وشي commentaire زوين. تهلاو في راسكم.